هل غادر الشعراء من متردم أم هل عرفت الدار بعد توهمي؟ أعياك رسم الدار لم يتكلم حتى تكلم كالأصم الأعجم. ولقد حبست بها طويل الناقة أشكو إلى سفع رواكد جثمي. يا دار عبلة بالجواء تكلمي وعمي صباحا دار عبلة واسلمي. دار لآنسة غضيض طرفها طوع العناق لذيذة المتبسم. فوقفت فيها ناقتي وكأنها فدن لأقضي حاجة المتلوم. وتحل عبلة بالجواء وأهلنا بالحزن فالصمان فالمتثلم. حييت من طلل تقادم عهده أقوى وأقفر بعد الهيثم. شطت مزار العاشقين فأصبحت عسرا علي طلابك ابنة مخرمي. علقتها عرضا وأقتل قومها زعما ورب البيت ليس بمزعمي. ولقد نزلت فلا تظني غيره مني بمنزلة المحب المكرم. كيف المزار وقد تربع أهلها بعنيزتين وأهلنا بالغيلم. إن كنت أزمعت الفراق فإنما زمت ركابكم بليل مظلم. ما راعني إلا حمولة أهلها وسط الديار تسف حب الخمخم. فيها 42 حلوبة سودا كخافية الغراب الأسحم. إذ تستبيك بأصلة ناعم عذب مقبله لذيذ المطعم. وكأنما نظرت بعيني شادن رشأ من الغزلان ليس بتوأم. وكأن فارة تاجر بقسيمة سبقت عوارضها إليك من الفم. أو روضة أنفا تضمن نبتها غيث قليل الدمن ليس بمعلم. جادت عليها كل عين ثرة فتركن كل حديقة كالدرهم. سحا وتسكابا فكل عشية يجري عليها الماء لم يتصرم. وخلى الذباب بها يغني وحده هزيجا كفعل الشارب المترنم. غردا يحك ذراعه بذراعه فعل المكب على الزناد الأجذم. تمسي وتصبح فوق ظهر حشية وأبيت فوق سرات أدهم ملجم. وحشيتي سرج على عبل الشوى نهد مراكله نبيل المحزم. هل تبلغني دارها شدنية لعنت بمحروم الشراب مصرم. خطارة غب السرى زيافة تقص الإكام بكل خف ميثم. وكأنما أقص الإكام عشية بقريب بين المنسمين مصلم. يأوي إلى حزق النعام كما أوات حزق يمانية لأعجم طمطم. يتبعن قلة رأسه وكأنه زوج على حرج لهن مخيم. صعل يعود بذي العشيرة بيضه كالعبد ذي الفرو الطويل الأصلم. شربت بماء الدحرضين فأصبحت زوراء تنفر عن حياض الديلم. الرنجنيب كلما عطفت له
غضب التقاها باليدين وبالفم أبقى لها طول السفار مقرمدا سندا ومثل دعائم المتخيم بركت على ماء الرداع كأنما بركت على قصب أجش مهضم وكأن ربا أو كحيلا معقدا حش القيان به جوانب قمقم ينباع من ذفرى غضوب حرة زيافة مثل الفنيق المقرم إن تغد في دون القناع فإنني طب بأخذ الفارس المستلئم أثني علي بما علمت فإنني سمح مخالقتي إذا لم أظلم فإذا ظلمت فإن ظلمي باسل مر مذاقته كطعم العلقم ولقد شربت من المدامة بعدما ركد الهواجر بالمشوف المعلم بزجاجة صفراء ذات أسرة قرنت بأزهر في الشمال مفدم فإذا شربت فإنني مستهلك مالي وعرضي وافر لم يكلم وإذا صحوت فما أقصر عن ندى وكما علمت شمائلي وتكرمي وحليل غانية تركت مجدلا تمكو فريصته كشدق الأعلم عجلت يداي له بمارن طعنة ورشاش نافذة كلون العندم